السلام عليكم. عليكم السلام. عم بسمعك. كوسوفي، حبيت شوفك لأعتذر عن كل اللي عملته معك. عملت شغلات ما لازم أعملها. الله عمالي عيوني وفتت بمشاكل ما لازم فوت فيها. حبيت خبرك أني ما عادت موجود بالساحة، بس يا ريت تسامحني. الله يسامحك. والله معك حق، كان المرحوم أبي يقول لي إياك توقف قدام عزرائيل يا ابني، يعني لا تروح من قدام اللي أذيتهم قبل ما يسامحوك من قلبهم. الله يسامحك يا نعمان، بس أنا مالي بكل هالشي. إذا بتتذكر أنا وعدته لأهل ابن الحرام مرة، وعدته قدامكم كلكم، وبدي أوفي الوعد. بالنادي؟ الله يسهل لك يا كوسوفي، انتبه لحالك. شكرا. أمان! دعاس، يلا شد دعاس، قلنا عنده دين رصاصة. صار لك شي؟ هذا هو الوسخ تبع شغلكم. لنشوف دور مين بعد بكر. الخياط بلش الشغل، انتبه لحالك منيح. تعا معي.